جاي. كيضحك ها هو شويه جمع الكر. Voilà, voilà. سدوا عليه بنتي باغي يرجع، سدوا عليه. Voilà. حيد خالد من تما. ميرفارا ناضي زعما. Hop, hop, hop. الاخر معلق بهلاوته. طلع لفوق دابا. عندك خالد، عندك خالد، عندك حيد. ها ها سير لي، راه بغى يضربني. ها يا ها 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 ها. ضربني ضربني، والله الا ضربني ضربني بالفرد. داك اللي عنده. ضربني بالفرد، والله الا ضربني. شو الاخوان ضرب هنايا. هاد القاموس ما عرفنا حلال ولا حرام في الماكل. ومازال ساد غيكون عليا. حلال، غيكون حلال غالبا، حلال حلال. حيد. اول حمومه ما غتكونش بحال البقري ديالنا، فهمتيني؟ ضروري شويه حيت هادو ديالنا بحال اللي قلتي معشبين. تنطلع. تبارك الله قداش. ها ها صعيب صعيب، خليه باش تتبعهم. عندك عندك عندك، حبس. هو حبس. الاخر الاخر ضربو الطار، ها هو. راه غيخرج. عندك الخلادي، عندك الخلادي، حيد. ترى قداش اصاحبي، والعلو عالي، العلو عالي اصاحبي. عندك عندك، حبس احبس احبس احبس. سدوا عليه لهيه، فكوا عليهم باش يتبعهم. كتخمم ما كيفاش كيشارجيوهم وكيفاش الشامه بحالنا كيديروا لهم الخنشه على عينيهم ولا فكوا هادو عليهم. كيجيو في الباطو، كيجيو بلا خنشه بلا والو. واش حيت كيكونوا مع بعضياتهم؟ ها انت اش قلنا، اما طلقوا ليه واحد، ها هو واحد بان لي. خليه باش يشوفهم، خليه يشوفهم. ها هو غيدخل دابا، ها هو غيدخل. ها هو الاخر شي، راه هو الاخر تيكون. ها هو غيدخل دابا، غيدخل دابا، غيدخل. حيدا خالد، رجع له رجع له. لا ما تنشوفش فيها الاخوان، الا شفت فيه غادي يجيني. قال لي ما كنشوفش فيه. خالد خالد اسكت شويه صاحبي، ما تخسرش. شو شو غادي يخرج بالخير؟ ايه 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 ايه. والو بقاو تابتين في بلاصه. انا الاخوان تيش. راه عرفتي شنو مخزون في واحد اللعيبه، ها انتم ها مخزون ودقني قبيله بالفرد كما قلت لكم. تدخل تدخل. صعيب صعيب صعيب. وانتم اش بان لكم؟ واش الماكله ديالو مزيانه ما مزياناش؟ اللي فيه ضيق اللحم ديال القاموس خلي لينا في les commentaires يقول لنا ال plan ديالو كيفاش داير. صراحه تتعجب ليه، ما فهمتيني اشكال، surtout دابا حنا المغاربه ولفنا شي حاجه ديال البلاد، ما عرفت كي كيجيك، فهمتيني؟ التخيل ديالك ما عرفت كي كيجيك. هو راه اللحم لحم، فهمتيني؟ هو راه الهبره الله يبارك راه هبره، غير هو هذاك الشيء ديال طوم وجيري، فهمتيني؟ غير هو في الماكله ديالو ما عرفت المذاق ديال اللحم ديالو ما عرفت كيفاش داير.